السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مريت دار هيضتني أطلالها، سلام يا دار الكرام سلام، يشدني هاجوس قلبي وأجيلها، لها ورا حدب الضلوع مقام، دار يا باكر مقافيرها الحياة، يبقى بها نبت الوسام عام، ترعى بها عفر الوضيحي الينبتت، عشب من الوسم سقاه غمام، عشنا بها يوم القنا يقرع علقنا، لنا عليها ذروة السنام. أنا مرواني والمراويل لابتي، نبقى على مر العصور كرام، يجبر بنا العظم الكسير وينجبر بوجيهنا للمقبلات عظام، سجلت من حبر القلم مع طل قلم، قاف على الطرق الهلالي تام، شعر صقلته لين تمت فرايده، يوم فكري بالمعاني حام، نقدت مطروقه قبل نقد ناقده، عن كل منقود المعاني سام، لنا بمزينه هضبة نلتجي لها، لصار في شم الخشوم عرام، نحفظ الثناء لأهل المواجيب والثناء، ونثني عزوم الغاشمة، ونثني عزوم الغادر الغشام، ولنا بقبيلة حرب هيفا وعيرة، كنا الجليد معتلاها خام، دلائل تشهد لنا كل ما مضى، عام من التاريخ بعده عام، يشهد لنا المعروف والطيب والوفاء، لنا على فعل الجميل وسام، نوفي بحق الجار والضيف والخوي، ودخيلنا بوجيهنا ميضام، نصبر على عسر الليالي يولينها، ونرد ورود الصارم الضرغام، ناخذ ونعطي كل جزلة بردها، يوم فعل القاصرين يلام، رجالنا كل الفضايل يرومها، رجالنا كل الفضايل يرومها، شهم المروه والربوع شام، يتعب على الجزلة ولو زاد سومها، صميد عن الردية شام، تمت بمطروق نقيناه للملا، عليه من عذب الحروف اختام، سجلتها لعيون ربعي هدية، يوم اطلبوها بالوجود شمام، حروف شعر كنها صافية الذهب، ما هي من الجزل الثمين صيام. نافع مطر المرواني وسلامتكم.